الحقيقة تعرضت المكتبة المركزية إلى خسائر جسيمة من كتب ودوريات وأطاريح تقدر ما يقارب إلى أكثر من 85 أو 90%، حيث لم يتم إنقاذ الكتب التي فيها ما يقارب إلى أقل من 5% أو 10%، جدا قليلا لما نسميه احنا بالنوادر. المكتبة قبل أحداث 10/6 كانت تضم 121 ألف كتاب، وحاليا الحمد لله رجعنا يعني هسه تقريبا عندنا مسجل بال 132 ألف كتاب، عوضناهن واللي ناس الخيرين من أهل المدينة رجعوهن الكتب اللي يعني وجدوها بالجوامع أو في الأماكن اللي كان داعش يستغلها من بيوت من دوائر. وجدت الفرق الكبير بين الجامعة القديمة السابقة التي يشار لها بالبنان جامعة الموصل أم الكتاب، وبين الجامعة الحالية كونها تمر بظروف صعبة، ولكن نتمنى لكل من لديها القدرة على مد يد العون من الجامعات والمؤسسات والمنظمات أن تمد يد العون لكي تنهض هذه الجامعة وتعود إلى سابق عهدها.